السلام عليكم، لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير. كاينه هاد الملابس هادو للبيع، هادو تكاشط كما كتشوفوا، تكاشط. المهم هاد ال chariot هذا كامل للبيع، هادو د العرايس، les robes. المهم انا غنخلي لكم التصاور كيفاش كيجيو ملبوسين. المهم ها هما التكاشط واعرين. شي وحده بقى هيدا يلاه باديه، الاثمنه جد مناسبه. هادو د الهنود ياك، هي في الاحمر الذهبي موف، كاين الالوان كاملين، الذهبي الخضر الذهبي ها هو. المهم انا كنحاول نوريكم شنو كاين. المهم كاين هاد ال chariot هذا كامل كيتباع هكا، اسمع، وكاينه هادو عاوتاني كاملين، كاينه العماريه وكاينه كلشي. اللي بغى هادشي كامل يتصل بيا في هاد النمرة اللي غادي نخليها لكم. كاينه حتى ديال الدراري صغار. المهم اللي باديه يجي هادشي زوين. وكاينه حتى هادو كاملين للبيع كاملين، اللي بغى مرحبا. هادو الصغارين. الصغارين كاينه معاهم حتى هاد الجلسة هادي كتجي في الحيط، هادي كتجي لي في الحيط، وكاينه الطبلة ديالها بالشماعي ديالها بحال هاد الشكل، هادي في الخضر. المهم هذيك عندي في السده ما بغيتش، كاين الشميعات ديالهم. المهم كلشي ديالهم. عندهم خيدات اللي كيتعمروا كيجيو طوالين في الجناب، هادي كتجي في الوسط، وهادي، وكاينه هاد ليزر هذا. المهم بالنسبة للاثمنه راه جد مناسبة، اللي بغى يتواصل معايا يتواصل مرحبا.